بكر حبيبي. اهلا وسهلا، هلا اهلا. نورتوا. شنو اغرب هديه هديتها لهيفاء وانت هيفاء هم كذلك؟ هاي شنو هذا السؤال؟ اغرب هديه؟ هديه. اغرب هديه؟ نعم. ايش هذه لك هديه غريبة؟ انت جايب لي كفوشه وانصدمت فيها، كانت اي. شيء صغيرة. البزونه. اي البزونه بالضبط. اني؟ انتي؟ لازم انت تتذكر. نفر كباب. زين شاطرين. انا يعني ما اتذكر صراحة، بس انه الحمد لله اكو هدايا يعني لا باس به. شكرا جزيلا حبيبي، على راسي، اهلا وسهلا، شكرا. مع السلامة.